الأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا اتخذوا آياتي ورسلي هزوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، ففي سورة الكهف في الآية 3 بعد 100 ينبهنا ربنا جل وعلا إلى مسألة عظيمة، وهي أن الإنسان عليه أن يتبع ولا يبتدع، عليه أن يأخذ ما جاءه من عند الله تعالى ومن عند رسوله صلى الله عليه وسلم، ولا يهمل ذلك ويأخذ ما يملي عليه رأيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. يأمر الله جل وعلا نبيه صلى الله عليه وسلم بأن يطرح سؤالا لشد الانتباه لأهمية الموضوع، فيقول قل هل ننبئكم، هل نخبركم بالأخسرين أعمالا. الأخسر أفعل تفضيل من الخسارة، يعني الأشد خسارة، الأكثر خسارة، الأعظم خسارة. خسارة بماذا؟ خسارة بالأعمال، فهو عامل ومجتهد في العمل، لكن عمله هذا وبال عليه، عمله وبال عليه، لأنه الأخسر أي الأكثر والأشد والأعظم خسارة. الجواب من هم؟ السؤال طرح، من هم الأخسر؟ من هم الأشد خسارة؟ الذين يعملون وعملهم يكون وبالا عليهم وضررا. أجاب ربنا جل وعلا بقوله الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. الذين ضل سعيهم أي أنهم عملوا أعمالا ضلال، الأعمال التي عملوها ضلال باطلة، وهم يظنون أنهم بلغوا القمة في الإحسان في العمل، وهم يحسبون، هم في خاطرهم وفي نيتهم أنهم جاءوا بأجود الأعمال وأحسنها.
وعملهم وبال وضلال. قد يكونوا يصلون ويخشعون ويبكون ولكنهم ليسوا على التوحيد، يعبدون مع الله غيره، ينكرون امرا معلوما من الدين بالضروره، كما قال جل وعلا: هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشعه عامله ناصبه. هذا ماذا قال؟ تصلى نارا حاميه تسقى من عين آنية ليس لهم طعام الا من ضريع لا يسمن ولا يغني، وهم خاشعة عاملة ناصبة يجتهدون في العبادة والعمل لكنه على منهج منحرف وعلى طريقة غير مشروعة. وهذا هو واقع كثير من ينتسب للإسلام اسما وعمله ليس من الإسلام، كأهل البدع والضلالات، أصحاب الطرق الذين ينهجون مناهج ليس لها أصل في كتاب الله ولا سنة محمد صلى الله عليه وسلم. يقضون أوقاتا طويلة ويعملون أعمالا كثيرة يتعبدون بها لكنها لم يتحقق فيها شرط الإخلاص ولا شرط المتابعة. والله تعالى يقول: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فيعملون أعمالا أحدثوها، ونبينا عليه الصلاة والسلام يقول: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. ويعملون أعمالا لم يخلصوا فيها فلم يتحقق فيهم شرط المتابعة ولا الإخلاص، وهما الشرطان الأساسيان لقبول العمل. كثير من أهل الضلال والبدع قد ترونهم في الحرم يطوفون ويصلون ويظهر منهم خشوع وبكاء، لكنهم يدعون غير الله، يدعون فلانا مع الله، ويعتقدون أن فلانا ينفع أو يضر من الموتى من أهل الصلاح الذين ماتوا لهم مئات السنين، فهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. هؤلاء هم المعنيون بقوله تعالى: الأخسرين أعمالا، الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا يعني كثروا واجتهدوا في العمل وأكثر من الأعمال لكنهم على غير هدى. ولهذا قال ربنا جل وعلا: والذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فالعبرة بحسن العمل على الحقيقة، لا أنك أنت تظن أنك على حسن في العمل وأنت لم تنهج المنهج الذي يوصلك إلى العمل الحسن. فالعمل الحسن هو أن تعمل على وفق ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يكون عملك لله لا يشوبه شائبة شرك ولا نفاق ولا رياء ولا سمعة. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، والعمل الصالح هو الذي تتحقق فيه المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم، ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، أي أن يكون العمل خالصا. ولهذا فسر الصحابة رضي الله تعالى عنهم هذه الآية قالوا: أخلصه وأصوبه، خالصا صوابا.
فهذان أمران لا بد منهما لكي تقبل العبادة وتصح. فالذين هم في غاية الخسارة والهلاك هم الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. ولهذا أمثلة في قديم الزمن وحديثه. النصارى مثلا يجتهدون في العبادة ويوجد عندهم خشوع، لكنهم يقولون الله ثالث ثلاثة، ويقولون المسيح هو الله، ويقولون المسيح ابن الله. وفي زمننا هذا كثير من الطرق التي ينتسب أهلها ويدعون الإسلام وحقيقة أمرهم أنها تخالف الإسلام نصا وروحا، وليسوا من أهل الإسلام في شيء إلا مجرد التسمية، وواقع حالهم هو واقع أهل الكفر والشرك. يقول جل وعلا: أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. يعني هذا الصنف الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، هؤلاء كفروا بآيات ربهم، كفروا بآيات القرآن فكذبوها ولم يعملوا بها، وكذبوا بآيات الله الكونية ودلائل وحدانيته في هذا الكون، أو كذبوا بأحدها. فقد يصدقون بآيات الله الكونية ولكن يكذبون بآيات الله الشرعية التي هي كلام الله تعالى، هي القرآن. ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض، نؤمن ببعضها ونكفر ببعضها، ما يناسب هواهم يقبلون وما لا فلا، ما لا يناسب رغباتهم لا يقبلونه. كفروا بآيات ربهم ولقائه، أي كفروا بلقاء الله، كفروا بأن يكون هناك بعث، وأن يكون هناك حشر، وأن يكون هناك حساب، وأن يكون هناك ثواب أو عقاب، بمعنى أنكروا يوم القيامة. يقول جل وعلا: أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين، وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق. هذه الآيات فيها أدلة كثيرة ترد على هؤلاء المنكرين بلقاء الله. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة، أنت تتعجب وتنكر أن تبعث مرة ثانية بعد أن صرت ترابا، لكن هل فكرت في أصل وجودك؟ كيف وجدت؟ أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة قذرة ثم صار هذا الإنسان في أحسن تقويم، وصار يأخذ ويعطي ويدبر ويأمر وينهى ويتاجر ويتملك ويعبث في هذه الدنيا. أليس هذا دليل على أن الذي أوجدك في هذه الصورة من تلك النطفة القذرة
قادر على أن يعيدك مرة ثانية. فأنت الآن خصيم تجيد المخاصمة والجدال والمحاجة وبين في هذا ودفع عن مرادك، بينما كنت قبل ذلك ماذا؟ لا ترى بالعين المجردة، مختلط مع الأذى والقدر. ضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟ هذا مثله. يقول مستحيل أن العظام إذا أنها تفتتت وتكسرت أنها تعاد. من يحيي العظام وهي رميم؟ نسي خلقه، نسي أصل وجوده، نسي منشأه، فلهذا كذب باللقاء وقال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. هذه العظام التي قبل أن تصير عظام كانت إنسانا متكامل الخلق، هذا الإنسان متكامل الخلق ماذا كان قبل ذلك؟ الذي أنشأها أول مرة هو الذي يعيدها وهو أهون عليه. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة، يعني في المرة الأولى التي صرت فيها في هذه الحال. وهو بكل خلق عليم، مو بس أنت ولا هو بس البشر، بكل خلق عليم. إذا كان ربنا جل وعلا عليم بكل الخلق، فما الذي يعجزه عن أن يعيد خلقك؟ الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نار فإذا أنتم منه توقدون. هذا نوع من الأشجار إذا ضربته بعضه ببعض وهو شجر أخضر يشتعل منه نار، فهذه الشجرة الخضراء التي تشتمل على الماء وعلى الأعواد يخرج منها نار إذا ضرب بعضها ببعض. وهذا مخالف لطبائع الأشياء، وهذا كان معروف عند العرب وعند كفار مكة. جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم، الخطاب لهم لأنه كان معروف عند كفار مكة، أنتم منه توقدون النار. من هذا الشجر الأخضر الرب المشتمل على الماء تخرج منه النار، وتوقدون ما تحتاجون منه لطعامكم وأموركم. ثم سؤال آخر، أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ السماوات أعظم من خلق الناس، لا خلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس وأعظم من خلق الناس. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ الذي خلق السماوات والأرض هل يعجز عن أن يخلق مثلكم؟ مثلكم يعجز عنه وهو قادر على خلق السماوات والأرض؟ هذا لا ينكره إنهم كافر، وهم يعلمون ويقرون بأن الله هو خالق السماوات والأرض. إذا سئلوا من خلق السماوات والأرض يقولون الله، وإذا سئلوا من ينزل الغيث يقولون الله. إذا لماذا تنكرون البعث؟ بلى وهو الخلاق العليم، هو الخلاق لكل شيء أنتم وغيركم، العليم بأحوال كل شيء. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فهل تعجزون إذا صرتم رميم يعجز عن أن يخلقكم بالكاف والنون؟ إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء، ملكوت كل شيء وملك كل شيء بيده جل وعلا، وهو المستحق للتسبيح والتنزيه، وهو الكامل في ذاته وأفعاله وصفاته وأسمائه، وإليه ترجعون. مرجعكم إليه لا مفر، لا مفر لكم، لا يمينا ولا شمالا، لا للسيد فلان ولا للولي فلان.
إنما مرجعكم إلى الله جل وعلا. فهؤلاء هم الأخسر عملا، الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، وهؤلاء كفروا بآيات ربهم وكفروا بلقاء ربهم فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. حبطت أعمالهم بمعنى بطلت أعمالهم الطيبة وأعمالهم النافعة. قد يكونوا يعملون أعمالا طيبة يساعدون المحتاجين ويقومون بالتبرعات ويقومون ببذل المساعدات وغير ذلك من الأمور. هذه الأعمال الله تعالى لا يثيبهم عليها، وإن أثابهم على شيء منها في الدنيا، أما في الآخرة فلا شيء لهم. فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا، أي لا قيمة لهم يوم القيامة. وأعمالهم التي عملوها أعمالا طيبة وخيرة هذه ليس لها اعتبار ما دام أن التوحيد غير موجود. فالأعمال الجانبية لا اعتبار لها. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وبعض أهل العلم ذكروا أن المراد لا نقيم لهم يوم القيامة وزنا، أن المراد أن الإنسان عندما يوزن ولو كان سمينا كبيرا طويلا عريضا أنه لا قيمة له في الميزان، بحيث يكون خفيفا مثل الريشة. ورد في هذا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إنه ليأتي الرجل العظيم السمين يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة. اقرأوا إن شئتم ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. وكلا المعنيين محتمل وصحيح، والمعتبر والأرجح في هذا هو أنه الأعمال التي عملوها في الدنيا من أعمال صالحة أنها لا توزن لهم يوم القيامة، لأن أصول الإسلام غير موجودة عندهم، فلم يؤمنوا بالله تعالى ولا برسوله صلى الله عليه وسلم. وهذا هو الركن الأساس الذي يبنى عليه كل عمل، فإذا فقد هذا فلا ينفع أي عمل. يقول ربنا جل وعلا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. أي ذلك العقاب الذي يعاقبون به يوم القيامة هو أنهم يجازون جهنم بسبب فعلهم الضال وأعمالهم غير السوية غير الموافقة للدليل. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا، أي بسبب كفرهم، بسبب كفرهم. والله تعالى لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. فربنا جل وعلا جازي كلا بعمله وما ربك بظلام للعبيد. فهؤلاء هم الذين ظلموا أنفسهم وهم الذين أوقعوها في هذه المتاهات، فاستحقوا بذلك العقاب بأن يجازوا بجهنم هي منازلهم وهي مساكنهم بسبب كفرهم وبسبب اتخاذهم لآيات الله تعالى ورسله محل سخرية واستهزاء. واتخذوا آياتي ورسلي هزوا، يسخرون من القرآن ويسخرون من النبي عليه الصلاة والسلام.
يتنقصون أحكام الله ويقولون هذه الأحكام لا تصلح لهذا الزمن المتطور الذي وصلت فيه التقنية حدا لم يكن معروفا من قبل، وإنما كان القرآن يصلح لعهد الجمل والتمر والصحراء، أما عصر التقدم العلمي فلا يصلح فيه. فهؤلاء يدخلون ضمن هذا الوعيد، أو يستهزئون بالنبي عليه الصلاة والسلام وهم كفر في هذا الزمن. وهذا تنبيه وتحذير لكل إنسان أن يقع فيما وقع فيه أولئك، أو أن يتصف بما تدل عليه هذه الآيات. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد ولا يظلم ربك أحدا. وهذه الآيات التي جاءت وسمعتموها هي تحذير لكل شخص في كل عهد في كل زمن، وليست خاصة بقوم معينين، إنما هي تنبيه وتحذير أن يقع الإنسان في مثل هذا المزلق المنزلق الخطير الذي به يصل الإنسان إلى الحضيض الأسفل، نعوذ بالله من غضب الله. الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. يقول الله جل وعلا الصنف الآخر من الناس على العكس من هذا تماما: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. إن هذه للتوكيد، تأكيد الخبر بعدها: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس. هذا خبر الله جل وعلا ووعد الله. إن الذين آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر والقدر خيره وشره، هؤلاء الذين صدقوا بقلوبهم وأيقنوا بأن ما جاء من عند الله حق، وآمنوا بذلك في قرارة قلوبهم لا شك عندهم، وعملوا بموجب هذا الإيمان للأعمال الصالحة. فاستحقاق جنات الفردوس، وهي أعلى الجنة ووسط الجنة، ومنه تفجر أنهار الجنة وفوقه عرش الرحمن، الذين يستحقون هذا هم الذين آمنوا وعملوا الصالحات. آمن بالله ربا وإلها، آمن بأن لا إله إلا الله، وآمن بأن الله جل وعلا هو الرب المتفرد بالكمال والجلال، وآمن بأن الله تعالى هو الخالق الرازق المحيي المميت المدبر لهذا الكون. آمن بأسماء الله تعالى وصفاته، بما جاء من عند الله من الكتب وما أرسل من الرسل، وآمن بالملائكة، وآمن بالبعث وما يعقبه من أحوال هي حشر وميزان وصراط وجنة ونار. آمن بهذا كله، وآمن بالقدر خيره وشره، وعمل الصالحات، أقام الصلاة وآتى الزكاة وصام وحج
وأطاع أوامر الله في سائر أموره، سواء كانت معاملات أو أخلاق أو حقوق وواجبات، التزم بهذا، فإن هؤلاء هم أهل الفردوس. وهذا أمر ليس شاقا وليس صعبا وليس عسيرا وليس متعذرا، بل كل إنسان يستطيع الحصول عليه. لا يقال هذا الأمر مناله بعيد وهذا لا يمكن أن يحصله إلا الرسل والأنبياء، بل إن الله جل وعلا لم يأمرنا بشيء إلا وهو في مقدورنا، فإذا اجتهدنا في تحصيله وعجزنا كتب الله لنا ثوابه ولو لم نعمل. ولهذا يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يشمل الأعمال الصالحة كلها كما ذكرنا على سبيل الإجمال. وهذا فيه تنبيه إلى أولئك القوم الذين يقولون يكفي الإنسان أن يكون اسمه مسلم، اسمه محمد، وهو يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، لكن لا يريد أن يصلي ولا يزكي ولا يصوم ولا يحج ولا، يكفي الإيمان في القلب، يقول أنا مؤمن، إيماني في قلبي، فيقال لهذا أنت كذاب، لو كان في قلبك إيمان لدعاك للعمل، فلا بد من العمل مع الإيمان، وإلا فدعواك بالإيمان غير صحيحة. ولهذا أقسم الله جل وعلا بالعصر على ذلك، فقال: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فلا بد أن يتنبه الإنسان بهذا الأمر الذي نسمعه في عصرنا هذا من بعض الناس، يقول: ما في داعي أصلي، أنا يكفي أني مؤمن، مكتوب في الهوية أنني مسلم، وأبوي مسلم وأمي مسلمة، يوم كانوا أحياء يصلون، وأنت لما تصلي يكفي هذا، أنا موقن ومصدق بقلبي. فقوله هذا الكلام هو كذب ودعوى بلا دليل، فلا بد من الدليل على صدق الإيمان، والدليل هو العمل. فلو كان في هذا القلب إيمان لحرك الأعضاء والجوارح وشغلها بما في القلب من إيمان. أما وهي عاطلة ومشغولة بغير ذلك فهذا دليل على خلو هذا القلب من الإيمان. فلا يأتينا أحد ويقول: أنا مسلم لكن ما أصلي، فنقول: لست مسلما، ما دمت لا تصلي فأنت كافر، لأن من مسمى الإيمان العمل، فالإيمان قول وعمل واعتقاد، لا بد أن تعتقد بقلبك وتقول بلسانك وتعمل بجوارحك، فإذا اختل أحد هذه الأشياء ففيك خلل ولست مؤمنا كما تدعي. كانت لهم جنات الفردوس. جنات الفردوس هي أحسن موقع في الجنة، ولهذا يقول لنا نبينا صلى الله عليه وسلم: إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس، فإنه أعلى الجنة ووسط الجنة وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. نسأل الله تعالى الفردوس الأعلى في الجنة لنا ولوالدينا وذرياتنا وإخواننا المؤمنين. يقول جل وعلا: كانت لهم جنات الفردوس نزلا، أي هي المحل الذي ينزلون فيه، هو محل ضيافتهم وهو محل تكريمهم وهو محل العناية بهم. فهذا النزل وهذا الفندق وهذا المكان المؤمن فيه ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. هذا هو الذي ينبغي أن يتسابق فيه المتسابقون وأن يسارع إليه المسرعون. سارعوا
إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. هذا هو الذي ينبغي أن نتنبه له وننبه من حولنا من الأهل والذرية والأقارب والأحباب والأصحاب ممن نحب لهم ونحب لأنفسنا ونسعى لإصلاحهم. غرس هذه المعاني في نفوسهم متعين على كل إنسان. ولو سألت كثير من الطلاب أو غيرهم ماذا تعرف عن الفردوس؟ يقول اسم محل تجاري أو اسم محل تصوير أو نحو ذلك، ولا درى أنه أحسن منزلة في الجنة. فهل يليق بأهل الإسلام أن يبقوا هكذا؟ ثم نبهنا ربنا جل وعلا إلى أن النزل في هذا الفردوس هل هو مؤقت يوم أو يومين أو شهر أو سنة أو 10 سنوات؟ قال لا، خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. خالدين في هذه الجنة، والخلود بمعنى الدوام. والعادة أن الإنسان إذا جلس في مكان طول الجلوس فيه أنه يمل. هل هذا يقع في الجنة؟ قال لا، لا يبغون عنها حولا، لا يريدون أن يتحولوا عنها، لا يملون ولا يتضايقون، لأن لذتهم فيها وأنسهم ومتعتهم متجددة ومتكررة ومتنوعة، فلا يملون من طول البقاء فيها واللطف بها ولا يتضايقون. الإنسان في الدنيا إذا جلس في مكان ولو كان في غاية الجمال والأنس لكنه يريد أن يغير جو، لكن الحال يختلف. هناك تلبس في هذا المكان وكل يوم يتجدد لك فيه جديد، وترى ما طاب ولذ، وأي أمر يخطر على ذلك تجده أمامك. فالله تعالى يقول خالدين فيها أي في جنة الفردوس، لا يبغون يعني لا يريدون، لا يبغون عنها حولا، لا يريدون أن يتحولوا إلى مكان آخر. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من أهلها ووالدينا وذرياتنا ويكون من المسلمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.